لا لا. يلا اليوم نشوفوا المفاجاة اللي وجدتها لكم. روحوا الشيف تاعكم، روحوا تشوفوا، نشوفوا. بقاو هنايا، بقاو هنايا، بقاو هنايا. انا خليني نشوف واش وجدت لكم. او ما شاء الله. يلا نشوفوا المفاجاة نتاعكم، الهدية اللي دارتها لكم الشيف تاعكم. ما شاء الله، تاع السيد احمد، كل واحد باسمه. ما شاء الله عليكم. petit chef اسماء، petit chef لينا راهي غايبة اليوم، petit chef فريال، petit chef تيما et petit chef فله. او ما شاء الله، ال jus وهذه درتوها اليوم، روعه روعه. واش قولوا المعلمة تاعكم؟ صح. يسلمك. كل واحدة توقف قدام الراقب تاعها. تيما، فريال، روحي مع جيت فريال، فله مع فله. اوه الله يبارك، الشيف تاعكم تحبكم. ها ما شاء الله. يلا نصوركم دوكا، نعطيكم الصور دوكا، ندير لكم الصور مع les génoises الصغار هذو نتاعكم.